بص، هو كلنا متفقين ان قوه تسديد الكره في اغلب الاوقات بتاثر على الدقه والتوجيه، ولكن لما نتكلم عن لوكاس بودوليسكي هنكون بنتكلم عن قوه تسديده سرعتها توصل ل 160 كيلو في الساعه، وده اللي خلى مدرب زي ارسن فينجر يوصفه بافضل هداف من خلال التسديدات. والصراحه عنده حق، ولكن الحقيقه لو قلنا ان دي ميزته الوحيده فهنكون ظلمناه، لان لوكاس كان سريع ومتحكم في الكره بشكل كبير، وكل ده ما كانش بيأثر على دقه الباصات بتاعته. ما علينا، لوكاس بودوليسكي كان من مواليد بولندا سنه 85. بدايته بقى كانت في ناشئين نادي اف سي برجيم سنه 91، واستمر معاهم لحد ما تم انضمامه لنادي كولون سنه 95، واستمر بعدها في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تم اضافه اسمه على الفريق الاول لكولون سنه 2003، ولكن كان تحت بند المواهب الصاعده، يعني هيقدر يشارك مع فريق الشباب عادي في نفس الوقت. ما علينا، المهم بدايه لوكاس ما كانتش عاديه مع كولون، واللي هيسالني ازاي هقول له ان ده مش لانه فاز بكاس المانيا مع الشباب، لا ده كمان عشان في الموسم الاول له مع الفريق شارك في 19 مباراه وسجل فيهم 10 اهداف، وده اعلى معدل تسجيل في تاريخ الدوري الالماني للاعب عنده 18 سنه. ولكن على الرغم من كل ده الا ان اهدافه ما تكونش كافيه ويهبط كولون للدرجه الثانيه، ولكن العجيب ان ال 19 مباراه اللي لعبهم في البوندسليجا كانوا السبب في انضمامه للمنتخب في يورو 2004، وخد بالك الاستدعاء دي وهو بيلعب في الدرجه الثانيه. ولكن كلنا عارفين ان المانيا خرجت من دور المجموعات في البطوله دي، عشان بعدها يرجع لوكاس للمشاركه مع كولون في الدرجه الثانيه، ويبدا موسم 2004 2005 بالمشاركه في 32 مباراه وتسجيل 29 هدف وصناعه 9، يعني مشارك في 38 هدف في 32 مباراه، وطبعا بيهم يكون هداف البوندسليجا 2، ويكون السبب الاكبر في فوز كولون بدوري الدرجه الثانيه واللي بيها يصعد للدرجه الاولى. لا السنه ده بعدها تجيل سودا من المنتخب في كاس القارات، البطوله اللي فيها لوكاس عمل اداء خيالي وقدر يكون واحد من اهم الاسباب في وصول المنتخب الالماني للمركز الثالث، وتحديدا بعد ما قدر يسجل هدف في الفوز على استراليا وصنع في الفوز على تونس، وبعدها على الرغم من انه سجل ضد البرازيل في قبل النهائي الا انه يخسر عشان بعدها يرجع يلعب المكسيك في المركز الثالث وبرضه يسجل في الفوز على المكسيك، عشان بعد قوه الاداء ده يرجع يبدا الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لوكاس شارك في 33 مباراه وسجل فيهم 12 هدف وصنع 7، وعلى الرغم من انه سجل في فرق كبرى زي شالكا وهيرتا برلين وبروسيا مونشن جلادباخ الا ان ده ما يكونش كافي وكولون يهبط للدرجه الثانيه. ولكن الغريب في القصه دي هو استدعائه للمنتخب في كاس العالم 2006 عشان تكون تاني مره يتم استدعائه وهو بيلعب في الدرجه الثانيه، وده بياكد انه اكبر بكتير من وجوده في نادي صغير زي كولون. ما علينا، المهم استدعائه للمنتخب ما كانتش مجرد مشاركه هامشيه، لانه من اول البطوله بيشارك اساسي، وكمان قدر يسجل هدف في الاكوادور وسجل هدفين في الفوز على السويد في دور ال 16، واللي بيهم بقى اول لاعب يسجل هدفين في 12 دقيقه في كاس العالم من سنه 62. المهم استمر المنتخب الالماني لحد الخساره من ايطاليا في قبل النهائي عشان يرجع يلعب البرتغال على المركز الثالث ويفوز المنتخب الالماني بالمركز الثالث، ولكن لوكاس يكون تاني هدافين البطوله بعد كلوزا، وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو تتويجه بجائزه افضل لاعب شاب في كاس العالم، متفوقا على اسامي زي كريستيانو رونالدو وليونيل ميسي، وتفوقه على اسامي زي دي ده لوحده بطوله. ما علينا، المهم بعد ظهوره بالامكانيات دي في كاس العالم يجي له عروض من ليفربول وبايرن ميونخ واهتمام من ريال مدريد، ولكن ساعتها بايرن ميونخ يفوز بتوقيع اللاعب بعد ما دفع 10 مليون يورو وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2006 2007 يكون الاول لهم مع البايرن، الموسم اللي لوكاس فيه شارك في 34 مباراه وسجل 7 اهداف وصنع 4، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في مفصل الكاحل واللي بيها غاب اكتر من 5 اسابيع. ولكن الغريب ان مع نهايه الموسم بايرن يتعاقد مع لوكا توني، وطبعا مع وجود كلوزا ده بيقلل فكره مشاركات اللاعب الصاعد، ولكن على الرغم من كل ده الا انه قدر يشارك في 43 مباراه اغلبهم كان بديل، ولكن قدر يسجل 10 اهداف ويصنع 8، والبايرن ساعتها يفوز بالدوري. ولكن لوكاس ما كانش ليه دور كبير، لان دوره الكبير كان في كاس المانيا، البطوله اللي فيها تالق بكل المقاييس، وكان من اهم الاسباب في صعود بايرن مواجهه دورتموند في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول للاكسترا تايم، لحد ما لوكاس قرر يتدخل ويصنع هدف الفوز لتوني واللي بيها يتوج البايرن بالثنائيه المحليه. لا السنه ده الموسم ما انتهاش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في يورو 2008، البطوله اللي فيها لوكاس قدم اداء خيالي بعد ما قدر يسجل هدفين في بولندا وطبعا ما احتفلش، وبعدها هدف في كرواتيا، وبعدها يصنع في الفوز على البرتغال وتركيا واللي بيهم يصعد لمواجهه اسبانيا في النهائي المميز. ولكن التميز الاكبر كان من نصيب توريس بعد ما سجل هدف الفوز بالبطوله ويتوج اسبانيا بطلا على حساب المانيا. ولكن على الرغم من النهايه المخيبه للامال دي الا انه توج بالحذاء الفضي كونه تاني هدافين البطوله بعد ديفيد في، عشان بعد النهايه المخيبه للامال دي يرجع يبدا الموسم بالمشاركه في 31 مباراه وسجل فيهم 9 اهداف وصنع 8، وعلى الرغم من قله الارقام دي الا ان اغلبهم كان بديل، وده كان شيء مزعج جدا بالنسبه له، والنتيجه لده انه يقرر يرجع كولون. ولكن ساعتها بايرن ميونخ اتمسك بدفع نفس المبلغ اللي دفعه لكولون لما اشترى اللاعب واللي هو 10 مليون، وطبعا كولون مش هيقدر يدفع المبلغ ده، فكولون يقرر انشاء موقع لجمع مبلغ لمساعده النادي في الحصول على اللاعب، وفعلا اتجمع جزء من المبلغ. ولكن الابرز في القصه دي هو انضمام مايكل شوماخر احد اساطير الفورمولا 1 لاسامي المتبرعين. ما علينا، المهم فعلا تتم الصفقه ويرجع يبدا موسم 2009 2010 مع كولون في 31 مباراه ويسجل 3 اهداف ويصنع 6، ولكن بعدها مع نهايه الموسم تجيله استدعاء للمنتخب في كاس العالم 2010، البطوله اللي استمر فيها لوكاس باضافته للمنتخب بعد ما قدر يسجل هدف ويصنع الثاني في المباراه الافتتاحيه ضد استراليا، وبعدها يسجل في الفوز على انجلترا ويصنع في الفوز على الارجنتين، عشان بعدها المانيا يصعد لمواجهه اسبانيا في قبل النهائي. ولكن ساعتها رئاسيه كارلوس بيول تتسبب في خساره المانيا اللي بعدها قدر يكون في المركز الثالث بعد الفوز على الاوروجواي ب 3-2، عشان بعدها يرجع لوكاس يبدا موسم 2010 2011 بالمشاركه في 34 مباراه ويسجل 14 هدف ويصنع 9، واللي بيهم يكون احد اسباب وصول كولون للمركز العاشر
2019 من بعد ما كان بيصارع على الهبوط. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه لوكاس قدر يشارك في 31 مباراه ويسجل 18 هدف ويصنع 10، ولكن ده ما يمنعش كولون من الهبوط. ولكن ساعتها من حسن الحظ يجي له عرض من ارسنال، واللي فيه ارسنال قرر يدفع ما يقرب من 15 مليون يورو مقابل التعاقد مع اللاعب، وفعلا يتم انضمامه موسم 2012 2013 يكون الاول له مع ارسنال، واللي فيه لوكاس بدا بالمشاركه في 42 مباراه ويسجل 16 هدف ويصنع 12. ولكن على الرغم من انه قدر يسجل ويصنع في فرق زي توتنهام وليفربول، الا انه ارسنال ساعتها ينهي الدوري في المركز الرابع. ولكن لو اتكلمنا عن اجمل لقطه في الموسم ده فهيكون هدفه الرائع ضد ساوثهامبتون في المباراه اللي فاز فيها ارسنال بسداسيه. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، واللي فيه لوكاس شارك في 27 مباراه وسجل 12 هدف وصنع 5، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته بتمزق في العضل واللي بيها غاب اكتر من 3 شهور عن الملاعب. ولكن على الرغم من ده الا انه قدر يكون احد اسباب وصول ارسنال لنهائي الاف اي كاب، وخصوصا بعد ما قدر يسجل هدفين في الفوز على كوفنتري سيتي، وبعدها يسجل هدف الفوز على ليفربول في المباراه اللي انتهت بهدفين لهدف، وهو اللي كان سجل هدف ارسنال الثاني، واللي بيستمر ارسنال لحد مواجهه هال سيتي في النهائي في المباراه اللي فيها هدف رمزي في الاكسترا تايم يكون سبب تتويج ارسنال باللقب الغائب منذ 8 سنين. وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى ان مع نهايه الموسم تجيله استدعاء للمنتخب في كاس العالم 2014، البطوله اللي فيها لوكاس ما شاركش غير في 53 دقيقه فقط، ولكن مع التتويج المانيا باللقب اتذكر اسمه كاحد الابطال، وده طبعا بسبب دوره الكبير مع المنتخب في الفتره الماضيه. ولو عايز تعرف تفاصيل اكتر عن البطوله دي كنا اتكلمنا عنها بشكل ادق في حلقه اوزيل هتلاقيها في القناه. ما علينا، المهم بعدها لوكاس يبدا موسم 2014 2015 لحد نهايه الدور الاول باداء كويس مع ارسنال، وساعتها ارسنال يفوز بالسوبر الانجليزي. ولكن مع نهايه الدور الاول يطلع لوكاس بتصريح ان قله مشاركاته دي سبب في عدم رضاه عن وضعه الحالي مع الفريق، والنتيجه لده ان بعدها ارسنال يعلن قبول طلب اعاره انتر للحصول على اللاعب لحد نهايه الموسم، وفعلا يكمل الموسم معاهم عشان يكون شارك في 31 مباراه ما بين الفريقين وسجل 4 اهداف وصنع زيهم. ومع نهايه الموسم ارسنال يوافق على عرض جالاتا سراي لضم اللاعب، وفعلا يتم انضمامه موسم 2015 2016 يكون الاول له معاهم، واللي بدا مشاركه في 43 مباراه وتسجيل 17 هدف وصنع 10. وعلى الرغم من اصابته باكتر من اصابه في الموسم ده واللي كانت سبب في غيابه اكتر من شهرين، الا انه قدر يكون احد اسباب في الفوز مش بس بالسوبر التركي، لا كمان تالقه في كاس تركيا بعد ما سجل هدف وصنع الثاني في الفوز على ريزا سبور في قبل النهائي عشان يصعد جالاتا سراي لمواجهه فنر البخشة بقياده فان بيرسي ولويس ناني. ولكن الكلام ده ما يكونش مع لوكاس بودوليسكي، واللي ساعتها قدر يسجل هدف المباراه الوحيد واللي بيه يتوج جالاتا سراي بالكاس، وده مهم وكل حاجه. لكن الاهم بقى استدعائه للمنتخب في يورو 2016، البطوله اللي فيها ظهور لوكاس كان لا يتجاوز ال 20 دقيقه، ولكن كلنا عارفين ان المانيا خرج من سيمي فاينال البطوله على يد فرنسا، وكنا اتكلمنا عن البطوله دي بشكل ادق في حلقه باتريس افرا هتلاقيها في القناه. ما علينا، المهم بعدها لوكاس يرجع يبدا موسم 2016 2017 بالمشاركه في 32 مباراه وتسجيل 17 هدف وصناعه 8، ويبدا الموسم بالفوز على بشكتاش في السوبر المحلي واللي بيها يتوج جالاتا سراي بالسوبر الثاني على التوالي. ولكن على غير المتوقع مع نهايه الموسم يعلن لوكاس انضمامه للنادي في سيل كوبي الياباني، وفعلا يقضي معاهم الفتره من يوليو 2017 لحد يناير 2020 بمشاركه في 60 مباراه وتسجيل 17 هدف وصناعه 12، وقدر يفوز معاهم بالكاس المحلي في اليابان. ومع نهايه المده يقرر يرجع تركيا تاني، ولكن المره دي عن طريق نادي انطاليا سبور، ولكن رجع بمستوى متواضع جدا لدرجه ان يشارك معاهم باقي موسم 2019 2020 وموسم 2020 2021 كامل باجمالي مشاركه في 47 مباراه وما يسجلش فيهم غير 7 اهداف ويصنع 5. ومع نهايه عقده يقرر يرجع بلد المنشأ بعد اعلان نادي جورينيك البولندي التعاقد معاه، وفعلا يبدا موسم 2021 2022 معاهم بالمشاركه في 30 مباراه وتسجيل 9 اهداف وصناعه 4، والنادي ساعتها ينهي الدوري في المركز الثامن. ولكن من المتوقع ان نهايه مسيرته هتكون في الموسم القادم، وده بسبب تصريحه بانه يتمنى الاعتزال في النادي، وطبعا ده زائد ان عقده انتهى الموسم ده وتجدد موسم تاني، وده معناه النهايه. ولكن مع النهايه العجيبه دي محدش يقدر ينكر ان لوكاس لاعب مختلف ويستحق افضل من اللي هو فيه لولا بس بعض القرارات الخاطئه. ولكن لو اتكلمنا بلغه الارقام هنلاقي انه شارك مع الانديه في 611 مباراه وسجل فيهم 219 هدف وصنع 122، وفاز مع البايرن بالدوري والكاس والسوبر الالماني، ومع ارسنال بالسوبر والاف اي كاب، وفاز مع جالاتا سراي بكاس تركيا مره والسوبر مرتين، ده طبعا غير فوزه بكاس اليابان ودوري الدرجه الثانيه في المانيا مع كولون، وده كان مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي تتمثل في 151 مباراه وتسجيل 61 هدف وصنع اكتر من 30، وطبعا اهم بطوله في مسيرته وهي فوزه بكاس العالم 2014. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.